بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم بتقويم ويصلح يكون كذلك اختبار تاع الفصل الأول للسانكيام اني. عندنا هنا لا ديسكريبسيون دان انيمال، وصف حيوان. الوغ كي نشوفوا التلميذ كي يشوف لو سوجي، الحاجة الأولى اللي تجذب الانتباه تاعه هو لا فوتو، هنا ليماج. الوغ هنا عندي هذه باينة، الوغ سي لا جيراف، الزرافة. وهو لو تكست. راكم تشوفوا هذا النص تري سامبل، وهو ثاني نموذج يعني يعطينا التلميذ دائما يستفاد منه في التعبير الكتابي تاعه. نعاود ناكد باللي لا برودكسيون ايكريت، الوضعيه الادماجيه، عندها علاقه بالنص دائما، يعني التلميذ دائما يستفاد من النص في الوضعيه الادماجيه نتاعه. ودوك نخبركم كيفاش. نبداو نقراو لو تكست. لا جيراف est un animal sauvage. هنا رانا نعرفو لا ناتور تاع لا جيراف. Elle vit dans la forêt. خاطر عرفناها بلي حيوان بري او حيوان متوحش الزرافة. ومن بعد elle هنا elle renvoie à la girafe، يعني هذه elle remplace وتعوض لنا لا جيراف. Elle vit dans la forêt. في هذه تعيش dans la forêt. la forêt اللي هي الغابة. صحيح؟ Elle est herbivore. اش معناتها herbivore؟ تشوفوا هنايا بوان فيرغول هذه ولا دو بوان، هذو يشرحوا لنا هذه. alors elle est herbivore يعني حيوان عاشب. elle toujours la girafe se nourrit de. alors دائما كي نقولوا herbivore يعني la nourriture، تتغذى على. elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres، تتغذى على النباتات وأوراق الأشجار. لا جيراف هذه يعني عندها، نقولوا ولا possède، c'est le verbe avoir au présent. un long cou. un long cou، هذا لو كو، صحيح الرقبة تاعها طويلة. un long cou، شوفوا كو مليح. et 4، هذه 4 longues pattes. ها هما لي بات تاعها سون لونغ، نقولوا لي بات ولا لي جون، القوائم تاعها جايين طوال بزاف. alors un long c'est le masculin، longue c'est le féminin، هنا le s du pluriel. sa peau، la peau نقولوا la peau ولا le pelage، صحيح، ولا le poil، كاع يصلحوا يتقالوا في الحيوانات. يعني الجلد تاعها هنايا راه يعنوا sa peau جلدها. et pleine ممتلئة de taches بالبقع نوار. هنا على عندنا نوار باسكو هنا في الفوتو راهم يبانو نوار، وهي اون فيريتي نقول لي تاش برون ولا دي تاش مارون. هذا هما لي تاش هذه. صحيح هذا سي لو تكست. دوك نفوتو لي كيستيون. الحاجه الاولى اللي التلميذ لازم يعرفها باللي كاين 6 كيستيون دو كومبريهنسيون دو ليكتور، فهم النص. فيهم اسئله الفهم تاع النص واسئله تاع لي بوين دو لونغ، يعني غرامير، كونجيغيزون، اورثوغراف الى اخره. دوك نشوف هذو كل سؤال يتنقط على نقطه. صحيح كل سؤال يتنقط على نقطه. هذا في يعني اون جينيرال. هنا بويسكو رانا نبدو دوك تشوفوا معايا كيفاش الطرح تاع الاسئله راه ماشي خلاص. نشوفوا دو كوا سو نوري لا جيراف. هذو اسئله حول النص، يعني يليق لو تكست تاعي نستعمله في الاجابه نتاعي. نشوفوا دو كوا سو نوري لا جيراف. هنا عندي كوا، هذا السؤال هذا عندي هنا كوا ماذا. دونك جونليف هذيك دائما التلميذ يعرف بلي كاع أداة السؤال مام في العربيه راه يديرها يليق سنه يتقنها، راه سنه خامسه. ونبداو نقلبو نقولوا لا جيراف، خاطش هذو ادوات السؤال يبقوا لو فيرب يجي موراه دائما. حنا نعرفوا بلي لا فراس كومونس باغ لو سوجي، دونك نعاود نرجع لو سوجي وحده. لا جيراف سو نوري، وبعد عاد ندير دو ونحوس على هذه سو نوري. نشوف دائما كي نبغي نجاوب على سؤال نمشي نشوف الجمله اللي قريبه له، خاصه اللي فيها لو ميم فيرب نفس السؤال. كي نمشيو نحوسو نلقاو هنايا elle se nourrit de. هنا elle c'est qui؟ c'est la girafe. دونك هذا هو الجواب تاعها. elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres.
هذه اللي رايحين نكتبوها هنايا باش نجاوبوا على السؤال الاول. نبدو عندنا هنا قالوا لي لا جيراف، دونك نكتب لهم لا جيراف مفيش مشكل. صحيح هكا التلميذ يجاوب لا جيراف se nourrit. شوف ار 2 ار متنسوهاش دو ويكمل كاع كامل. صحيح دو بلانت et de feuilles d'arbres. الجواب الكافي يكفي لي كاع السؤال الأول. نفوتو لا دوزيام كيستيون. Comment est sa peau؟ هنا عندي لوتي دا كيستيون سي كومون اللي هي كيف. اللي ما يعرفش التلميذ يليق يكون عارف كيف. كيف اي سا بو. كومون اي سا بو. دائما نقول لك العاده نقلعوا هذه السؤال ونجاوبوا. نديروا سا بو هي الاولى. صحيح ونمشيو ونحوسوا سا بو اي ونحوسوا على سا بو. ها هي سا بو. نشوف فيها سا بو اي بلان دو تاش نوار. هذا هو. شوف شحال سهل. نعاود نكتب كيف سا بو اي. حتى لهنا راني ديت غير منا سابو اي. قلبنا قلنا اداه السؤال تبغي لو فيرب بحداها ومن بعد يجي لو سوجي. حنا نرجعوا لو سوجي نديروه الاول والفيرب في بلاصته. سوجي الو سابو اي بلان. بلان يعني ممتلئه. اي بلان دو تاش. حنا نجاوبوا على حسب النص. هنا دايرين دي تاش نوار نكتب لها دي تاش نوار. صحيح يعني الجواب يكون من النص من التكست. نشوف شحال سهله. نجيو troisième question. هنا عندي répond par vrai ou faux. vrai هي صحيح و faux هي خطأ. الوغ حنا رايحين نجاوبوا عليها على هاد لا فراز ومن بعد نشوفوا هاد لا فراز. الوغ لا بروميير فراز واش راها تقول؟ لا جيراف في dans le désert. حنا نمشيو نحوسوا على هاد لا فراز. هنا عندي elle vit dans. هنا عندي لا فوري. دونك هنايا elle vit dans la forêt وهنا عطاوني dans le désert. alors c'est faux. donc واش ندير؟ j'écris faux directement. faux كيما كتبت لي. صحيح. نشوفوا لا دوزيام فراز. elle est carnivore. نحوسوا عليها. واش راه عندي elle est herbivore. donc herbivore التكست نعطاوني carnivore. donc ثاني لا دوزيام فراز elle est fausse. j'écris faux. 3. هنا شوفوا معايا الدروس هذوك تاع سوجي فيرب كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت كنا درناهم ديجا اون 4 اني وعاودناهم اون 5 اني. هنا شوفوا لا كيستيون جاتنا سوليني ميم هذه رانا دايرينها. سوليني لو كومبليمون دو ليو. شنو هو لو كومبليمون دو ليو؟ لو كومبليمون دو ليو هذا اللي راكم تشوفوا فيه هنا. شنو هو لو كومبليمون دو ليو؟ سي لو سي ال. لا كيسيون تاعك هذا السي سي ال باش تعرفوا جو بوز لا كيسيون او اين. صحيح جو بوز لا كيسيون او يعني تهضر لي على مكان. الكومبليمون دو ليو هذا سي لو ليو لا بلاص او. لا جيراف في دون لا فوري. دونك كي يجي يشوف هنايا لا جيراف سوجي كي. هنا لو فيرب سي فيفغ. voyez maintenant où vit la girafe. je pose la question où vit la girafe. أين تعيش الزرافة. donc dans la forêt. dans la forêt هنا نسطروا عليه اللي هو le complément circonstanciel de lieu. dans la forêt c'est le CCL. شحال سهل. صحيح
تخافوش من الاسئله، على التلميذ دائما يكون جاهز متاهل. maintenant regardez complète. هنا عندي شوفوا لي كونسين، نجيب لهم شويه لي كونسين اللي شفناهم. ريبون اجيب، ما يعرفش ريبون. شوفوا الاولياء اعزاء حنا مقرينهم في التلاميذ، ولكن دائما نراجعوا الاولياء دائما يشوفوا ولادهم اسكو يعرفوا هذو. ريبون هي اجيب، ما يعرفهاش هي يعلمها الولد. ريبون سوليني كامل التلاميذ، صبر تحت كومبليت اكمل. هنايا ونكمل. ماذا اكمل؟ كومبليت لا كونجوغيزون. هذا تمرين تاعنا كونجوغيزون. دونك نشوفوا لا كونجوغيزون اللي راها عندنا. elle se nourrit. it. هذا c'est le pronom personnel. Se nourrit c'est un verbe pronominal, c'est le verbe se nourrir. Ça y est au présent avec le pronom personnel elle. هنا عندي se ونوغ. maintenant عندي je. ديجا رانا عارفين لو برونون ريفليشي هذا شفنا معاه كيفاش يتمشى مع لي برونون بيرسونيل. الوغ هنا جو me. je c'est bon. je me nourris. R-R-I-S. se nourrir. Tu te. je me nourris. IS. tu te nourris. Qui ne change pas avec IS. il, elle se nourrit. شوفوا هذا اللي انتريسون سورتو لا فورم نيجاتيف اللي انديسبونسابل. كاش اللي يقول لك راه كان محذوف ما قراش، لا هذا مهم جدا. هذه من الدروس الضروريه اللي لازم يعرفها التلميذ. écrit à la forme négative. هنا écrit زين مكتوب. لا فورم نيجاتيف اللي نعرفها هذه الكلمه التلميذ اللي يكون يفهم واش معناتها. الوغ لا فورم نيجاتيف راه درناها السنه درناها بقوه. لا فورم نيجاتيف النفي. النفي جمله نفيه. ne pas. اللي يكون التلميذ يعرف واش يجي بيناتهم. الوغ entre ne et pas je trouve le verbe. هنا le verbe فعل. دونك هنا راه معطيني بلي جونبوا ne et pas، مكاش حاجه اخرى. خلاص هنا راه طالبين مني باش ندير ne et pas. هنا الحاجه الخطوه الاولى نقرا لا فراز. لا جيراف est un animal domestique. خلاص هذه سي اون فراز. حنا باغي ندخلو ne pas بيناتهم الفيرب. دونك التلميذ واش راح يدير؟ الحاجه الاولى جو شيرش وي لو فيرب. دونك لو فيرب هنا سي لو فيرب être. اي سي لو صاي لقيت لو فيرب. لو فيرب اي. دونك واش ندير؟ نحط له نو منا و با منا. صاي نشوف هنايا اي راه يبدا بفوايل او. دونك هذا النو واش راح تتحول؟ ان ابوستروف. حنا قرينا بلي خطرات نحطو نو وخطرات نديروها ان ابوستروف على حساب لو فيرب. في هذه الحاله نسحق ان ابوستروف. دونك جي كري لا فراز. كيفاش ندير؟ لا جيراف صايي. هذا اي قلنا واش نحط قبله؟ ان ابوستروف. جيكري اي ني ونزيد له با. ني با ونكمل الافراز نورمال. زان انيمال دوميستيك. سا سي لا فوتو لا برودكسيون écrite. شوفوا لا برودكسيون écrite هنا هي نورمالمون تجي عندنا لو سيبور. هذا سموه السند. التلميذ اللي يتعلم يقراه ويجي واحد الجدول فيه سموه لا بواط اوتي، فيه يعني كاع علبه المعلومات، فيه كل المعلومات اللي يسحقها التلميذ. هنا لا بواط اوتي عطاوها لنا على شكل الرسم وعليه بيانات. نستخدموا هذه في لا بواط اوتي. ممكن جدا يطيح لنا كي هكا ان سوجي. عندنا الاحتمال الاول تاع الجدول لا بواط اوتي، والاحتمال الثاني تاع رسم عليه بيانات. écrit. دونك هذه écrit دائما نكونوا عارفين. écrit هي اكتب، نكونوا عارفين. écrit un paragraphe. فقرة de 4 à 5 phrases.
من 4 إلى 5 جمل pour décrire. شوفوا هذا لو مو هذا décrire اللي هو كي تصف لا ديسكريبسيون الوصف. الوغ écrit و décrit ما تبانش نفس الكلمة. التلميذ اللي راهم يفرقوا بيناتهم لازم تفرقوا. écrit اكتب و décrit هي صف. الوغ هنا décrire لكي تصف واش ليليفون. هنا عطاوني هنايا نشرطوا عليا الحيوان اللي هو ليليفون، يعني ماهوش ان انيمال دو طون شوا باش شفنا حيوان من اختيارك. هنا راه عندي ليليفون. aide-toi du texte et du dessin. هنا راه عندنا لو ديسان اللي هو الرسم هذا صايي، وراه عندنا لو تكست هذا اللي نديرو عليه، يعني نجمو نديروه كقالب. التلميذ ينجم يستغله كقالب صايي. نشوف كيفاش يعمر هذه السياق. انا بسطت لكم لا برودكسيون، دوك نعاود ناكد الشيء اللي قلته باش تعرفوا بلي صالح لكل زمان ومكان. نشوفوا هنايا emploie le présent de l'indicatif، c'est-à-dire نكتب لي فيرب نديرو في البريزون. emploi هنايا emploi avec e، emploi le présent de l'indicatif. alors emploie le présent de l'indicatif. la troisième personne du singulier. alors هنا عندي l'éléphant، donc la troisième du personne du singulier راه باينه اللي هي il، كاش حاجه. وعندنا لا بونكتواسيون اللي تحسب. حنا عطاونا هكا طرح ديال هكا. دوك نشوفوا لو تكست اللي رايح نطبقوه على هذا الشيء اللي يعني يكون صالح لنا. حنا شفنا القالب هذاك اللي عطيته لكم اللي قلت لكم دائما نستعملوه، ودوك نشوفوا كيفاش نعبر. الوغ كي نشوفوا هذا لو ديسان واش عندنا هذا سي ليليفون، واش غندير هنايا دو ديفونس، هما لي ديفونس انياب دو. une longue trompe، une longue trompe. deux grandes oreilles. quatre grandes pattes. grosse patte ولا grande patte. حنا نشوفوا التعبير تاعنا. alors la première des choses j'ai écrit le titre. alors le titre c'est l'éléphant. j'ai écrit l'éléphant. ونبدا. دونك حنا واش قلنا بلي توجور جو كومونس عندي هذا هو اللي يجي الاول صايي. الوغ ليليفون نعاود نكتب نخلو ان اسباس وجيكري ليليفون. ليليفون هادي دايما الخطوه الاولى تاع يعني اللي كاين الشيء اللي كاين هنا يعاود تكتب هنا. من بعد واش قلنا نزيدو له اي تان. est un animal. est un animal. نخبر l'animal كيفاش داير. alors l'éléphant est un animal sauvage، حيوان متوحش. et نديرو الطبيعه تاعه الاخرى تاع الاكل تاعه herbivore. هذه لا بروميير فراس صايي. الوغ ونديرو بوين herbivore. هذه سي لا بروميير. لا دوزيام فراز واش رايحه تشرح لي؟ لا دوزيام فراز رايحه تشرح لي واش معنى سوفاج، و لا تخوازيام تشرح لي herbivore. دونك نرجع وهنا جومبلوا لا تخوازيام بيرسون دو سينغولي اللي هي il. دونك j'écris il، ونكمل il se nourrit. il se nourrit